ايش قولك في l'événement، ال meeting ولا حكاية؟ باهي، اذا كان باش نصنفوهم على ال meetings، بالرسمي meeting طيارة برشا. فما ماء بارد، فما نعام، فما قروده، فما سيوده، فما كل شيء، فما عبيد، فما فنك فنك، هذا واحد وذنه قد لا. بالرسمي علاش اخترت التوته؟ honnêtement ما نعرفش صفاقس بالكدا. جماعة Tunisian Battle Dome هو اللي اختاروا توتا. في الاخر طلع بالفيدير حديقة حيوانات. علاش الماضي ساعة؟ زاد تحياتي ساعة كي لقيت حديقة حيوانات، نلقى قرودة يتكاثروا هذيك، مش معقول، معنا صغار. علاش ماضي ساعة؟ خاطر ال train تاعنا يوصل ل 11 ونرجعوا 6. كلمت انا جيت privé، قلت لهم مش لازم خاطر مش عندنا برشا كيروزين وكل. قالوا لي c'est pas grave، نحطوك في ال train SSD. ما عندوش طرح CS ولا حكاية لهنا real life؟ real life، real life Counter Strike. بينت بول معناها، مش real life. باهي، paintball. Fuck right in the pussy. عسلامة. يسلمك، شحالك؟ لاباس انت؟ ما الحمد لله. الحمد لله. ايواش؟ عاوني عاوني. شبيك في كل événement تجي retard؟ هما قالوا لي عاد الوقت retard، قالوا لي ساعتين normalement. à partir من ماضي ساعة. يا اخي جيت ساعتين غير ربع، جيت بكري انا جيت. شو اسمكم؟ توني بلاي. توني بلاي ولا survêtement بلاي؟ اخوي مامستك ولا صحيت صح. هذا ريتو صفاقسي حر والله، يعني ايجي ايجي جاه ربي، ايجي اسالني انت في بلاصة. Fuck right in the pussy. بو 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 هكا هكا هكا. Fuck right in the pussy. كعبت l'anglais. مريك. ال giveaway نتاع اللي عملته لهنا ما مش كيما ال giveaway اللي قدم، معناها est-ce que السيد اللي خذا ال souris، ال clavier وكل شيء، est-ce que صاحبك ولا لازم نثبتوا من الحكاية راه؟ يو يو، باهي. اولا مش انا organisيت ال giveaway، انا من الاول حبيت نعمل idée، حبيت نجيب souris Asus، mais من بعد احمد قال لي باش نعمل giveaway Razer، سامحوني MSI. مش صاحبي الطفل، ما نعرفوش، وهاكا صوتا وصوره سالت question وجاب عليه هو صحيح، so ربح هو ال clavier mécanique MSI. شبيك ما تجيش برشا في événement ات؟ والله هما يستدعوني وانا نجي، هما انتم ما تستدعونيش، نعمل لكم انا ماذا بيا نجي، اما انتم ما تستدعونيش على غالب. ايه تو amis معاك على الفيسبوك، تو نستدعيك انا بايش هكا. تو نبعث لك demande. نتعدى لك بالكرهبه زاد. اوه جو دللني برشا هكا، تو ما بقاش تخلص مني. Climatisée. ما تحشمش ما تحشمش. عرفت expert هذا في les interviews. تحسوا خبره سنين. يعطيك الصحة. This video is brought to you by دراكو الحمد لله the most sponsored YouTuber. Bon، بالنسبة لل sponsorship لازمك تكون عندك حاجة spéciale اللي تجذب الشركة، خاطر مش معناها الشركة هي عندها des responsables نتاع marketing، لازم انت الخدمة نتاعك تعجبهم. معناها كي يشوفوا خدمتك يقول هذا العبد ينجم يوصل لنا l'image تاع ال produit نتاعنا، l'image تاع الشركة نتاعنا باش ي présentيها في les events، في les vidéos نتاعو. ومعناها لازمك معناتها تجيب جديد ويكون عندك nombre de subs محترم باش معناها تنجح. تنجمش تعطينا حكاية exclusive، تقول لنا شنو هو ال sujet اللي مش يكون الجاي في الفيديو؟ باهي، sujet نتاع الفيديو الجاية احنا ما قلناش في ال page خاطر حبينا تقعد surprise، mais bon exclusif l'événement هذايا باش نحكيو على ال vaginisme. ال vaginisme هو وقت اللي حاول كيف حاول نلقاها بطريقة باهيه، نحب نقولها. نجم نقول كلام هكا باهي. Viewer discretion is advised. ال vaginisme هو وقت اللي ال vagin نتاع المراة يتسكر، يولي ما عادش يخلي حتى pénétration، حتى tentative de pénétration. وما لازمش نفهموا اللي هي الطفلة معناها vierge، لا، تنجم تكون ماهيش vierge، اما ال vagin نتاعها ما يقبل حتى pénétration، واي tentative تاع pénétration باش تكون douloureuse على الاخر. اللي هي الحكاية ذي نعرفوها احنا، دقيقة عاد، اللي الحكاية ذي نعرفوها احنا بالتصفيح. يقول لك باش يصفحوا الطفلة du coup، معناها يعملوا لك السحر ودرا شنيا باش يخليوا العباد ما عادش تمسها. هذه حاولنا نفسروها في فيديو scientifiquement، واش معناها vaginisme، علاش طفله تولي مسكره plus ou moins. donc خليكم تستكشفوا الفيديو معناها. جينا باش نسيبورتيو l'événement اللي malheureusement annulé. انا جينا حبينا نقولوا للعباد الكل راهو malgré اللي ما صارش événement، هنا quand même معناها حاضرين ونتقابلوا quand même، فما حتى مشكل، نعملوا meeting، نصوروا ونعملوا جو ضحكه مع بعضنا الناس الكل، وان شاء الله العام الجاي يصير. وما فماش من هذه حكاية معناها خاطر سمعت، انا جيت على خاطر سمعت قالوا كونوا قالوا في صفاقس ما عادش عندنا ثقة في les événements وكل شيء. لا، ما فماش منه، العباد موجوده، الناس الكل فرحانه، فرحوا بينا على الاخر. déjà free food و free transport، حاجة باهيه على الاخر. merci beaucoup. تو يعرف روحه اللي نحكي عليه. تو عطاوني بيتزا و calzone و frites و mayonnaise وبرشا حكايات. شبيك تسكت فيا؟ مازلت نحب نحكي. وصلوني بالكرهبه climatisée. تشرق عليك، صدقني هكا تمشي فيها des flèches. جاني تليفون تو من عند شكون 23 ما نعرفوش، ما نهزش عليه في ال live. خويا تفضل. لحظة عايش خويا، قاعد نحكي خويا، ما تشوفش ميكرو خويا وعباد. شبيك ما تجبدنيش، نجبد لي نجبدك عايش خويا، يرحم بوك. شبيه يحكي هكا؟ هاري تراك في صفاقس كلها تضرب معايا، راهو لنا في بالك. كلكم معاهم. شكون قال لا؟ لا نفدلك. تيشيرت عجبني على الاخر، منين خذيته الساعة؟ فريب. قداه؟ 2000، 3000؟ 5000. لا غالي غالي، ماكش فريباجي صحيح، ما عجبتنيش. لا باش نبيعو ونشري خوك. ب 2000 صاحبي، تفرج لك حوليه نتاعو مش كيما تحسه جديد. معلم ب 2000 معلم. نمشيو نعملوا دوره في الفريب مع بعضنا مال. الفريب لهنا مزيان ينجح جاه ربي. هيا ودي كلها فهمت تحسها عرفت. وقتاش هو الفريب في لهنا؟